هذا ابو طيبة الغالي. اشوف والله صيدك اليوم ابو طيبة. والله نعمه. لا والله. الله يرزقكم. تحياتي للصياده. طبعا هاي البارحة صدناهن، هذا مصجعر واحلى صيد للغوالي. تحياتي الراضي الغالي. يا راضي يا راضي. راضي مهدي. روح لك فدوى راضي. يا بعد قلبي. شو راضي شوف. واحلى مصجعر. هذا بشهر الثالث. شو هاي حذافة يا ترى. حذافة هاي تجي المصجعر. طبعا هاي 5 زواج حذاف. او مصجعر العفو. وزوج هذا وياه نقود. دجاج لا نقود، ما نكذب على الصياده. هاي فيش قلم. هذا اخوكم ابو طيبة الغالي. شيل استاذ فاضل شيل. شو شيل انا ابو طيبة؟ شيل شيل يعني شيل. هذا كيك، هذا والله كيك. شيل شيل. خبل. كيك هذا ابو علي. يلا. شوفه. تحياتي لابو رعود. الغالي. هو امشي ابو رعود. والله تحياتي الك. يعني عزيز عندي، هو البارحة حلمت بيه انا. لا والله. اي والله. وراضي. راضي مهدي هم غالي عندي. راضي. تحياتي لكل صياده. شوف هذا هم صياد طبعا طلع لنا من هنا. هم صياد طلع لنا من هنا. هذا ماهر الصياد. على الخير بقى الصيد والله نعمة الله. طيب خلنا ندني. هذا ماهر الغالي. بعد روحه فاضي. شلونك؟ شلون صار؟ شلونك زين؟ شلونكم؟ الله يحفظك، شو اخبارك؟ هذا ماهر بعد روحه الغالي. الله يخليك، على الخير موفقين. الله يهديك. والله نعمة.